النكتة متأصلة في كل حوار، ومنها سطع نجم في عالم الفكاهة الجزائرية يقارع الكبار. رحبوا معي بالفنان ونجم الفكاهة الجزائرية مراد صولي. توحشتك يا اختي في العالية، يا اخواني شي حلالي فيها فورة مهجاني وردة زايدة فيها. الله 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 الله، خاطرني تتعمر. السلام عليكم. السلام عليكم. تتعمر كي نبغيها. يا اخي نلقيو لهم السلام يقلبونهم بعد. واش راكم ça va؟ راكم ملاح؟ راكم هذه الخطرة الثانية اللي نجي لهنا نلعب في قسنطينه. جيت الخطرة الاولى الله يحفظكم. والله جيت الخطرة الاولى عندها واحد قراءة 3 شهور ولا 4. عجبني الحال والله عجبني، لقيت واحد الجمهور حلوة والله عجبني الحال. المهم انا جيت نحكي لكم شوية. à chaque fois ملي نجي هكذا نلعب نتفكر واحد الصوالح، كي نشوفكم قاعدين هكذا نتفكر العراس تاعنا تاع بكري، تاع بكري كيما نقول لك à l'époque. ديرو silencieux، ديرو silencieux، خاطرش انا في واحد الطبيعة اللي صوني نديه. قلت لكم العراس تاعنا تاع بكري، او نقص له هذا الرئيس يتفكر، نقص له شوية. لا زيد شوية، زيد شوية، نقص، زيد شوية. لا نشتي نتصرف يعني وكل نشتي نتصرفوا. هاي قلت لكم العراس تاعنا تاع بكري وتاع دوك ماشي كيف كيف. دوك راحت كيما يقول لك راحت البنه تاع العراس. دوك عندنا العراس تاعنا عندنا نديرهم كيما les Européens، الله يسترنا. Les Européens على بالكم يديروا العراس تاعهم سامطين. déjà كي يديروا عرس يكريو اوتيل 5 étoiles، شوفي هكذا صامت ما فيه والو، هكذا يدير صامت. هيا مثلا عرضك في العرس تجي داخله تلقاي واحد هذاك مدير بابيون ذاك واقف في الباب صامت، تلقني يقول لك l'invitation monsieur، تجبدي لا عندك l'invitation، تجبد l'invitation تعطيها له يشوفها يقول لك oui. التبسيمه ماشي تبسيمه تبرك، mais pas ما يتبسمش مليح. هيا وخليك تدخل لهذيك الصاله، الصاله كبيرة تلقى 5 طوابل ولا 6 بعاد على بعضهم، طابله لهيه طابله لهيه طابله لهيه طابله لهيه، وفي كل طابله تلقى couple. احنا les Algériens نسمعوا كلمة couple نروحوا directement négatif. couple راجل ومرته، هيا قاعدين في الطابله هذيك مثلا هكذا، او قاعد هو ومرته في الطابله، لا يجيبوا لا البر لا تخباش لا العياط لا والو، هو ومرته يقعدوا هكذا مديرين فوق الطابله هذيك وحاطين حاشاكم وحاشا قدوركم ربي يغفر لنا الخمر. صامت. ايا تلقاه قاعد هو ومرته هكذا وطالقين لهم واحد الموسيقى صامت، وتلقى هذاك السيد مع مرته صامتين ما يحكي ويديروا même pas connexion، ما يكونيكتيوش كيما حنا. حنا اخي مرتو قاعدو وتي يشرب ويروح تجيب له يشرب وشرب. l'essentiel هما تلقاهم قاعدين هكذا صامتين يشربوا، من بعد ينوضوا يطلقوا لهم واحد الموسيقى صامته، ينوضوا يشطحوا هذاك الشطيح الصامت يعني. وزيد المصيبة وين؟ كي ينوضوا يشطحوا يدوموندي منها la permission قبل. madame vous voulez danser avec؟ انا طلبت permission تاع مرتي نشطح، يعني دخلت قلبت هذوك. قول له هي oui avec plaisir. من بعد ينوضوا يحكم لها يدها هذيك الصامت. شوفي شوفي كشطيح هكذا. هما شنو كاين حاجة مليحة، شنو هما كيقعدوا يشطحوا يكومونيكيو مع بعضهم، ماشي كيما حنا. بالفرده. هما communiquer يشطحوا ويريقلوا في les problèmes مع بعضهم. Par exemple تقول له pourquoi tu m'as frappé avec la portière مثلا، ويقول tu connectes plus, tu connectes trop, tu connectes trop, ma chérie. ايوا يشطحوا يتركوا لهم هذيك الموسيقى الصامته هذيك يشطحوا، ومن بعد يقعد يصب ولا الرباح بالك التصفيقه تاع هكذا تاع تصبرك تصفيقه ما كاينش قدام. هما يصفقوا هكذا برك كل صامت كل صامت. ومن بعد يقعدوا تجيبوا، ومن بعد تجي داخل العروس هذيك الصامته الشعر لله صامت، العين قد الفنجان صامت، لابسه هذيك الروبه تاع مارياج دير واحد 30 مليون صامته، ذوبه صامته. يجي العريس هابطين من الدروج، دروج صامت. هيا يلعبوا هذيك وين يدونسيو يدوروا بهم هكذا يصفقوا عليهم، وبداو يصفقوا بداو يشطحوا هكذا يشطحوا، ومن بعد يخلصوا الشطح يصفقوا عليهم، كل واحد يحكم دارو. عند خالتك العرب بكريه déjà العرس نتاعنا احنا الرجال نديروه في اللايطه في العطيل، يحطوا لنا مدريه منا مدريه من فوق زوج طوبات، تلقى في كل مدريه 500 600 الراس، الرجالة تتقاتل على المدريه يا شيخ. ولا انا على بالكم لايطه هذه la piste وين يشطحوا قبالك. هيا سيدي، ومن بعد كنا نصليو العشاء، نصليو العشاء وروسنا في المدريه، ما تحركش بلاصة. الشعب الجزائري يموت على الشطيح يفنى. هيا نصلي ونزرب ونصلي هكذا، انا كيف الامام يزرب برك اليوم، اليوم ظهرت لك تصلي قل هو الله احد يزرب برك. هيا خالي يخلصوا العشاء ننطلقوا، لا عرس طول بكري. العرس تاعنا على بالكم اللي كان يقول قبل العرس قبل الدخول كيما نقولوا واحد 20 jours حنا ماكلين شاربين راقدين محوسين شاطحين كلش، ونجيبوا فاميلتنا كل، تلقى مسكين طارح صالو ويجي قد واحد 40 متر هكذا مضربات نباتوا مع بعضنا. ايوا كان واحد الزهو والله. تما دوكا ما كاينش، دوكا عادي يكري لكم الصالات، تروح الصاله même pas العريس صاحبك ما تلاقاش تلقاه، كاينه تروح تاكل اللقمة هذيك ويزيد يحط لك واحد صامت في الباب، ويا خويا ويزيد يسقسيك تغديت، الناس دايرة بك تقول له يقول لك طلاب. t'es obligé ساعة t'es obligé تقول له لا صبر ماشي، يحط لك واحد السنتين، ها يا خويا ها يا خويا ها يا خويا راك من بلاصة هذا، والله ارواح منا ارواح، انا نقول لك ريح. هيا قلت لكم حنا يحطوا لنا مدريه منا مدريه منا، وحنا الشعب الجزائري وفر له شطيح برك، وفر له شطيح. انا كي كنت صغير كنت نحضر العراس، كنت نشوف les Algériens كيفاه يشطحوا، découvrit بلي حنا شطاحه كبار. عباكم في العالم في اوروبا في العالم متحضر الشطحات كاينين 5 6 ويدرسوهم في الجامعات. كاين الشطحات هذوك اللي في الارض يتمرغوا في الارض، كاين هذوك اللي يديروا هكذا الكلاسيك، هذوك يحكمها يمرمدها يمرمدها ومن بعد تمرمد من بعد تمرمد وهي واللي مرمدها تمرميد. وكاين هذوك اللي واحد 40 ولا 50 كيما تاع الهنود هذوك هم هكذا مع بعضهم. المهم خرج حنا les Algériens découvrit في العراس تاعنا باللي كاين 40 مليون جزائري، كاين 40 مليون شطحة، كل واحد عنده شطحة في راسه. انا كنت صغير هكذا كنت نحضر مالا، كان العراس تاعنا قلت لكم منا هكذا، وهذه la piste هذه وين يشطحوا لهنا، ومدايرين واحد spécial يرش à chaque fois يخرج يرش، اعطي له بدون كل 10 دقائق غباره كبيرة راح تنوض. ايا ويجيبوا هذاك ال groupe، بكري كانوا يجيبوا les groupes، ما يجيبوش كيما دوكا synthé طابله تك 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 و chanteur وخلاص، كانوا يجيبوا groupe، كانوا يجيبوا درابكي، كانوا يجيبوا طبال هذاك، كانوا يجيبوا الزرنه ولا الشكوى، تسمى كل ولاية بها معروفة. كيما حنا في سطيف يجيبوا الشكوى هذيك، يجيبوا السنيطره، المهم groupe واحد 7 8، مشهد عظيم. ايا يقعدوا هذاك ال groupe يقعدوا هنا، هذه la piste، وهذول مدريه راهم حافظين الدرس، قالت المدريات. ايا واش نقول لكم، تم الشعب الجزائري يموت على الشطيح. تلقى هذاك اللي كيجيو يريقلوا ال groupe هذاك، يجي يريقل الموسيقى نتاعو، يريقل بركة مازال ما بداش، يدير يخرج له قاعد ما خوتي تاعي. طهر يقول محمد انا نريقلو برك، انا ذاني نريقل، انا راه عندي تقرير 3 شهور ما حركتش يا خالد، ما خوتي. انا ثم découvert بلي الشعب الجزائري يموت على الشطيح. c'est vrai، كي تشطح تعبر على النوايات، سواء حسنه ولا غير حسنه. اي كنت صغير انا à chaque fois ن découvrir نشوف هكذا، نجي من اللور ونقعد نقابر هكذا، نلقى باللي الجزائري واحد كيعود يشطح تعرفوا كيفاه راكب دخلاني. par exemple واحد مسؤول كي يحضر العرس، شفتو يولي صامت صامت، يولي يلعب هيك وشنو، déjà يحطوا له كرسي وحده من هيه وما يقعدش في الكرسي هكذا مرحرح هكذا، ويشوف الغاشي هكذا ويهضر دخلاني، يقول هو كان مش شعبه باش يقلبوه مسؤول برك. شوفوا الشعب يقول يا خي امي هيا دوك انا مسؤول عن الامة هذه، normalement بلاصتي ماشي هنا. وتلقى في العرس تاع بكري ديما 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 تلقى واحد ينوض الناس يشطحوا وهو ما يشطحش. ديما العرس وين تروحوا تلقاوه، تلقى هذاك ينوض الناس تشطح ويبدا يدور عليهم واحد، ولا غادي تشطح ولا غتنوض ولا غادي تشطح، ويروح يسلط على هذاك المسؤول وما على بالوش بلي مسؤول، ولا غتنوض ولا غتنوض، حرك شوية سيدي ولا غتنوض. المسؤول هذاك يقول له يمشي من الناس تفرج، يمشي منا، يمشي مشينا، امشي امشي، شنو نقول لك، امشي ولا غتنوض ولا غتنوض، ويسلط عليه ينوضوا ذراع. تلقى المسؤول هذاك ينوض يشطح، تعرفوا من بعيد بلي هذا انسان مسؤول، تلقاه ينوض هكا ويجي راكب، ثم حاطين مش يشطح، او مقلبها دخلاني شني باش ما يشوفوش الناس. هذا انسان مسؤول، تلقاه يحرك غير العضو الثقافي. هذا انسان كاين par exemple في العراس تلقى واحد انسان كيما نقول حنا قرعاج في حياته الطبيعية، انسان قرعي قرعاج grave، كيعود يشطح يبان بلي انسان قرعاج، تلقى جابوا الخبز الاخرى دارت، واش جرتي ولا كان واحدة دارت من هنا، هذاك اللي جاب سيريسات السرقة الحلوف الكل تاع الرشوة. هذا انسان كيعود يشطح يبان بلي قرعاج. كاين par exemple انسان موسوس، حنا les Algériens يجيكم، حنا les Algériens شوفوا 90% موسوسين، كاينه على بالي بلي كاينه، puisque انا à chaque fois نروح نلعب هكذا في بلايص يجيو جماعة هكذا، صحيح جاي لهنا خدعت راح نعطيها والله راني موسوس انايا، ما تطلع لي ما نهبط لك. هاي قلت لكم يجيو يتفرجوني هكذا ديما ديما نلقى 4 5 ديما مديرين لي هكذا، يجيو من اللور خلاص يديروا هكذا، وديما صاحبي يقولوا اسمع شكون هذا؟ لا راه يغلي هكذا. هذو ديما نلقاهم انايا. عطينا شي موسيقى puisque راني لا هذا ما عندكم يا عبسي يا عبسي الاخرى ديما راه قبلكم، ديما راه قبل الغنية. نعم هذا ماصو. او يدس في البرويطه ويشطح. هذا ما صار. كاين ثاني شي ناس ما عندهم والو في الدماغ، مساكن ما قراوش والله، ما قرا والو، ما دخلش في المدرسة، تلقاه كي يشطح مسكين تعرفوا بلي انسان ما عنده والو في الدماغ، الناس مقلبتها هو هكذا. ايه واحد chaque fois ي profiter اللي قدمني يقولوا هات ما كانش، هات قالوا ما كانش، هات unité ما عنديش، هات ال BP. هذا تعرفوا بلي انسان مسكين. كاين par exemple، نعطيكم des exemples، كاين par exemple شنو الاخر مثلا، شنو الاخر مثلا، وسوسوني عباك تتلعب واحد يهضر مني ديرك تقولوا عليا موسوس موسوس هاني جايك ولا اسمه يشطاش يقابل القهوة خلاص ولا مازال. هذا الموسوس كيقعد يشطح هكا كش ما حاجة محلولة ولا مقطعه هكذا، ناس تشطح وموسوس. ومن بعد يقدم توال صاحبه، عنده واحد صاحبه ديما يشطح معاه هكذا، يقدم لي يقول له اسمع كش ما كاين خلونا. هذا انسان موسوس. نروحوا للتوسويس. انا على بالكم بلي حنا les Algériens vraiment، انا درت 48 ولاية كيف كيف وكل موسوسين، والتوسويس هذا عاد عايش معانا، تسمى ماشي maladie والله، زايد معانا هكذا، زايد طبيعي. دوك واحد مثلا الصباح imagine انت الصباح تقول انت والله من الصباح غير دارنا كامل نقول لهم صباح الخير، décider دير في راسك بلي تقول لهم صباح الخير. imagine تجي مع بويك تقول له بابا صباح الخير، directement يدور لك يا ورو الناس تخدم، رو الناس طابقت الحالة وتخدم بالعشرة صباح الخير صباح الخير، يقلبها لك الصح. تروح لامك قول انا من اليوم نقول لما نعود نقول لها صباح الخير ونقول لها bonne nuit ندير كلش، اليوم انا نتربق. تروح لامك تقول لها ما صباح الخير، روح روح لا ما يسافرك، روح روح لا غير عندي 20 minutes الحمام، روح دور. تقول لخوك صباح الخير، تقول له صباح الخير مثلا اسمه كريم مثلا، تقول صباح الخير يا كريم، واش ولي تاكلها اجي تتربى ما تقدرش في البلاد ما تقدرش تتوسوس يوسوسوك. وكاين عفسه اخرى découvr يتها بلي حنا les Algériens vraiment موسوسين. تلقى par exemple واحد صوني له تليفون، يا اخي صونيك تليفون normal، كيعود numéro م enregistré تهز هكذا تقرا السيد وتهز، numéro مش م enregistré. شوفوا الحالة كيفاه، بالك ما بفقتوش انا نفيقكم. تلقى صوني له التليفون تقولوا يمص في القارص، شكون هذا؟ ومن بعد يجي اللي يدير يقول لك بالك نتفكر numéro 05 تاع النذير، والله بالك النذير على 200,000 راح كي ما زيدش عليه عيط لي تاع صاحبي. alors الجزائري كيروح لدارو، عباكم حنا les Algériens كامل مزابلينا. تلقى par exemple الجزائري متزوج بولادو يروح للدار زعما ما هو مداير والو، يروح للدار زعما يروح directement يحط portable ولا التلفزيون ولا في الخزانة، زعما كلي ما هو مداير والو. بعد يروح يسبغ الوضوء ولا يصلي ولا ياكل ويصوني له ال portable و numéro مش م enregistré. حنا عندنا واحد النساء قسما بالله غير FBI، اقسم بالله غير تشوف لك في وجهك تعرف ما عمرك تهضر راجل ولا مرأة. عطاكم ربي هذه الصفة الحمد لله ربي. تعرفوا علاه؟ لأنه حنا الرجال وهذه معروفة كي نعودوا نهضروا مع راجل زي كنت تهضر مع مرأة تترخى تولي ناس ملاح تولي تبان عليك. تسمى المراة découvrir ك، المراة ما تبينش، المراة تقدر تبين شوف ت confirmer لك باللي تكرهك وهي تحبك، ت confirmer باللي هذه تكرهني بصح هي au fond تحبك وما تبينش. قلت لك سكت هو شتيو. ايه والله غير تحية للنساء تاعنا. او صفقة صاي ذهبت لنا الجرة، لازم غلط فكرت وين كنت. ايه قلت لكم يصوني له ال portable numéro مش م enregistré، اي يخرج من الدوش يكون متوضي مثلا، يخرج من الدوش يروح يهز يلقى مش م enregistré ومرتو مني في الكوزينة كي تسمع l'appel طيش ودنيها. تقدم الباب تاع الكوزينة وتخدم، تجيب شتو شريطة تقضي واش تخدم، تجيبها امك وتولدها وتبدا تقضي وتطلع عليها هاك من نص ودن تخدم واحد الخدايم هو على بالي. هيا دير له هاك بنص ودن وهو من هي راهو قلبه يخبط 150 يهز، تخاف ça dépend علاه يطيح، ما يهزاش باينة. واش يولي يقول لك زعما يسمع فيها الله يا سيدي هذو اللي راهم يعيطوا وصلين الكرسي مديه للكرطي، رايح للكرطي ويهز. ها يا سيدي وهذا النومر وهذا، هي من هي راهي تقول له هذاك تصرات مع حرب البارده، هي تشوف فيه هو يشوف ال portable، ال portable يشوف فيها ويتبادلوا النظرات. هي تقول في قلبه تقول له يهز، في قلبها يهز هو راه مسكين في حاله مخيتي ما يحبس يحبس يعاود يصوني، يولي يقول لك والله غنهزو خلاص وما تتكابتو ولا ربي لا طحنا فيها يهز. وكي يهز ما يهزش normal، شو كيف يهز numéro كي تعرف يقعد م enregistré وتعرفوه تهزو هكذا الو، بصح كي يعود مش م enregistré زعما كي اللي شغل هكذا ما يفيقلكش. الو الصالحة، الصالحة راك حبيبي، شوف الصالح عيط الفليكسي صاحبي عيط الساعتين تاع الليل 3 تاع الصباح وماردة للغاشي اللي راه كونطرنا. عيط الصالح عيط حبيبي عيط. و c'est vrai يقول لك صاحب اللي الواحد كي يهضر مع مرا مع راجل ماشي كيف كيف، ويهضر مع مرته قبل ورا الزواج وقبل الزواج ماشي كيف كيف. انا عندي واحد صاحبي هذه histoire vraie مسكين يحشم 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 بزاف، اي عنده 4 سنين هو خاطب، لا سكنه لا خدمة لا جد مواليها والو، مسكين 4 سنين مسكين وهو مسوفري. خدمة يخدموه مليون ويولي يبطل السكنة بوي وقال له دبر راسك، ماذا 4 سنين وهو خاطب وناس مليح tranquille كيما انا. مالا كي تعيط له هي ساعة في ال numéro في la puce كاينه غير هي، انا صاحبه هكذا مش marqué ال numéro تاعي، يقول لي باش كي تعيط لي نتمتع. مالا كي تعيط نكونوا قاعدين في الطابله هكذا تاع في القهوة، انا مشيخين والله، ومن بعد تعيط له نعرف انا بلي واسمو فيبريلو يحمر من ويتبسم، نقول له انا direct هزز يجبد ويدير واحد العفايس ونديروهم كلها les gens كل يديروهم. كي يعود يهضر مع واحد ينبثق ينبثق يولي لا شعور. هو par exemple يدير هكذا déjà قبل الزواج على بالكم الواحد تلقى مسجل مرتو في ال portable اسمها المليحه الباهيه كبودي مثلا، عمري ما الغالية مثلا، Une fois يتزوج يولي يسميها نور الدين سعد، ça dépend. كيما واحد صاحبي انا، هذه histoire vraie، لا حرام حرام ولا حلال حلال، مسميها كي تخرج لا حول ولا قوة. مرضات مسكين. اي قلت لكم واش يدير؟ يتبسم. هذه الدقة انا ما فهمتش شنو هي. كي نقول له يقول لي ما درتش. مش فايق. تلقاه يدير ça va. والله حنا في قهوة والله غربية ونسيه. أو رقدت بكري البارح كنت شوية عيان. والله غير 26. ها مول القهوة يتفرج. واحد الإنسان كبير واعر. ها؟ أو رقدت والله غير كنت شوية. كنت في حالة. مول القهوة هاك الكرسي. قلت له انا شيخ سامحنا برك والله السيد على بالك خاطب وعنده 4 سنين ويهضر. وانا راني زوج جديد القهوة ولا ياك وينك راجل حط الكرسي. من بعد حط الكرسي، هذه صح، حط الكرسي في القهوة. من بعد خرج لبرا للطريق. حكى l'histoire البارح بس ما تفرجتوش انا، قلت له على الاخر كاش منها ولا بوليسي ولا يفوت في المرور. يا السيد خرج التربية تاعو ما تصرالو ما تصرالو. هانية نشرب ميها برك ونقول اي ما يتحرك. اعطيني ميها. منها sport منها. ايوا واش قلت لكم؟ قلت لكم احنا قلنا طولنا عليكم. انا فارغ شغل اكثر منك. قلت لكم احنا les Algériens ثاني معروفين بواحد الصوالح، معروفين انه احنا نقارعجوا بزاف وشنو الاخر موسوسين، مش صامتين. هذا شكون اللي قال صامتين؟ زيد تقول صامتين. قول واحدة من عندي، قول صامتين، قول لهم صامتين. حلوين والله غا حلوين والله غنسخفوا. اباكم ملي نقول لكم حاجة، اقسم بالله هذا الصوالح تاع les comédiens اللي يجيو يضحكوكم او ما جابوش من عندهم او جابوه من عندكم. دوك هذا الشيء هذا اللي راني حكيته انا منين جبته؟ كتبته انا. عايشين فيه، عايشين تسمى عايشين. هذا الواحد كي تروح له الهضرة. انا شتي واحد كيعود يعيط للجزائري، يعيط لصاحبه من بعيد، يعودوا بعاد على بعضهم ومفيش لا ما كاينش جاي. وهذه ديه او الاخر او كل لا ما كاينش. قلت لكم معروفين ثاني، معروفين بلي مقلقين بزاف. زوج كلمات يجيبها عندك. هو قلوبنا بويضة بس نحبوا بعضنا، نحبوا بعضنا بزاف. خلينا من حب. هيا قلت لكم مقلقين مقلقين tellement مقلقين. انا كي درت واحد la recherche، البحث صغير، لقيت باللي الشعب منها مقلق وراثة، وارثينه احنا القلقه هذه وارثينها من عند اماتنا، من عند بيانا. لانه لاه لو كان نحكموا واحد نزوجوه مرته عندها bébé، فاهمه؟ عندها bébé، اي ال bébé هذاك خي رب العالمين او يشوف البرا وكل شيء يلحقوا. كيما تتقلق امو يتقلق هو، تفرح امو يفرح هو. على بالكم بها؟ انا على بالي بها. ما انا قلت لكم كي تشوفوا تحكموا كشي دار جزائرية بسيطة، تشوفوا علاه احنا خرجنا من déjà. على بالكم في الدول المتقدمة المراة تعود enceinte تتبدل حياتها. كيفاش؟ déjà ال repos وتبدا دير في ال sport، فاهمه؟ تبدا تتحرك، تبدا تاكل مليح، تبدا كاينين امور. حنا في الجزائر مازال يومين وتولد وهي تسيق ورابطه شعرها ومديره ذيك خارج هكذا، وعندها اربع اولاد ولا خمسة، والسادسه في كرشها، ويجيب بنها يعفس، هي تسيق ويعفس لها. خرجي معك كلوني كلوني يا والله ماني ضربه، عيطوا لبيكم ويسيق لكم. انا كي يتقلق par exemple ولا يدوموندي ابويا بنها في جدك خبز، هي قدرت لكم سبعة كليتوهم. لا انا على بالكم القلقه تاع الام يولي لل bébé، يولي لل bébé مسكين déjà في كرش امو بدات العملية تخدم. هيا يزيد ال bébé هذاك، يزيد ال bébé بالك تكون عنده 5% قلقه، 5%، يعني تقدر تتنحيها له من بعد. احنا نزيدوا له déjà ال bébé كي يزيد. نهضروا على الجزائرية، جزائري بسيط، كي يزيد ال bébé يزيد في السبيطار يزيد عادي، يديروا له الطب اللازم، يزيد بعينيه برجليه كل شيء عادي ليه. وشن هي؟ احنا في الديار عندنا العجايز هذوك ربي يخليهم، كيما نقولوا احنا كيف يقولوا ام الراجل بالنسبة للزوجة. وشن هي؟ عجوزها. كل مرة عندها عجوزها، تلقى العجوز هذيك يزيد مرت بنها ما تروحش لها للسبيطار، اي طيحها بروحها تستناها في الدار. اي يزيد ال bébé هذاك الطبا يديروا له اللازم، تجي مسكينه خارجه به المروحة للدار، ملي تلحق للدار تلقى العجوز هذيك مدارت لها حطي طفل شمبرتك. تلقى العجوز هذيك وشني قاعدة هكذا وحاطه توالها هكذا الزيت عرب هذاك، شنو هي سمي القرفه ولا شي شنو هي، marteau كلاب مسامر باش تبدا تموديفي. رب العالمين خلقهم 100% bien، هي تحوس تموديفي له، هي تحط لها هذاك اللي هنا تحطه هنا، تجمل ركيبها وتبدا تلوح يدها في الزيت عرب هذاك في القرعة تاع الزيت ولا تكبها عليه. احبس برك، احبس احبس، انا جبت 5 رجال الله يبارك، وتبول نشربها لك، يعني ما تقولش والله نشربها لك، والله ما يسميونيش العارم. تبدا تكسل طفل مسكين عنده يا ربي وقيل نهار من اللي زاد تكسلي فيه هكذا. ايا ومن بعد تبدا تدري له في شي وشنو هي ذيك، ها سميوها لي كش ما كان قرفه ولا تيرحم شاوشي كيما القرفه، تيرحم والديك بعد نديري لك القرفه تخرج طبيبه، منين تخرج طيارة نديري لك القرفه، الزيت عرب القرفه. الا خرجت تخدم في البلدية راك fort، راك نجحت. تبدا دير له فيها هذيك، ومن بعد المندبه وين؟ حنا يا جماعة ما خرجناش، ما خرجناش مهابل باطل، خرجنا مهابل. تعرفوا ليه؟ انه مسكين في عمره نهار تحكموا تكسلوا هكذا وتقمطوا وتربط به، دير له ذاك الحبل هذاك، دير له هكذا. imaginez واحد هكذا نهار طلع هكذا، هاي دوك نخرج واحد نطلع واحد منكم اللي هنا نربطوه 10 دقائق برك، والله نكب عليا l'essence. Imagine un bébé في عمره نهار تربطوه هكذا، هو نهار طولوه هكذا. انا سقسيت ما قلت لها ما تما ال bébé لا تقمطوه، قالت لي باش ما يخرجش عوج. قلت لها بالكم بلي الشعب الجزائري وين عوج؟ هنا normalement تربطونا منا حنا، قمطونا من روسنا. ايا والمندبه وين؟ ماشي في الربيط هذاك في القماطه، المندبه في هذوك اللي يجيو يزوروا، كي يزيد عندها طفل يجيو يباركوا لها. تي طفل مسكين، الطفل اللي يتحط لنا هنا راقد، هو راقد مسكين، الطفل لازم له ال calme total، لازم الهضرة، لازم غير قد برك. وهي راقد مسكين، هو راقد ويجي من الباب. يا مبروك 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 الساشيات. معمره بشين هي. وراه نشوفوا يهبل، قالوا لي يهبل. او طفل صغير وراقد. هاتيني نشوفوا، هاتيني نشوفوا. مقيتي هذيك شنو هي؟ كيك سمحنا علمونا حنا صغار، يبقى بيبيا ويهز قد ما راهو صغير تقولوا مش او يهز، يسمع فيه مقيتي. المندباوير كل واحدة تجي تجبد، واحدة تجبد من الخنوفه، يقنبوا دميو، واحدة تجبد من الخد، يخدموا، واحدة من العين، واحدة من واحد البرايس، ولا خرجنا شعب مهبول ومقلق يطير تهضر معاه يطير لك في السماء. وزيد شفت انا كيفاه تربينا حنايا، وهذه 99% كيفاه تربينا. تلقى مثلا البيبي يحطوا له هنا صغير هكذاك، كي يجيب بويو مروح من الخدمة، كي يكثر ويكثر ويكثر يجيب له باطايورت. يكون زوالي مسكين يجيب باطايورت لبنو ولا زوج باطايورت ويجيبهم له، زعما كل شغل جاب الصيد من مذنب. هيا يدخل للدار هكذا فرحان بهذاك الباطا تاعو اسمه، يحوس على بنو. هيشيه ولا يجيم ولا يجيم. imagine ابنك يشوفك مدير هكا، او واش جبت للمجتمع؟ مع génération تاع دوك على بالك واش يقول لك؟ روح كلها التار. انا راني bien ما شربت عليه. من بعد يجيبوا الطفل هذاك ما يجيش على بالكم ليه؟ لانه بويو نهار طول هو في الخدمة، تسمى يولي يجبد لامو بزاف، يولي يحب امو اكثر من بويو، ما يجيش. surtout يلعب بويو مسكين مروح من بلديه ولا مصر واللحية والعروقات، كي يشوفوا هكذا يولي يحكم في امو. هاي من بعد يجيبوا تاع الدراع، هاي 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 هاي، ما يجيش. يجبد له المفاتح، يقربع له المفاتح، يا ما تقربع لنا المفاتح. يفيق له بلي المفاتح، يولي يجبد شوية صرف، يجي الطفل يجري، نموتوا على الدراهم. يجي يجري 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 يجري، الاخر يخبي الدراهم في الجيب ويحكم أربعة. هاي راحت الثقة مدى الحياة، مدى الحياة. يولي يحطوا أربعة أمي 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 جيبوك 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 جيبوكم فهمتي. لا حطيتها في جوجل هنايا، قلت بالك يجبدها لي. جيبوك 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 جيبوك. يقول لي حلو هذيك الباطة لايورت، يا والله فينا كل، يا والله من هنا وروح. لا يتكور من هنا يلعب هذاك، اقسم بالله غير حستها. هذاك مليح الباطة ديال 2000 فرنك، المغلق هذاك هو 500 فرنك. هما ما طلعوا هاد وطفل لا خرجنا كلنا لا. طفل صغير يشوف في بويو يلحس. هيا من بعد يجبد المغرفه، بنو حطوا لهنا المغرفه الاولى لمن؟ للطلاب. او شفتوا برك، شفتوا بالك فاسد والله. المهم من يتفرج بالك فاسد، كنت انا بالك راهو قديم. يا امي يا امي يا امي. الطفل هذاك ما ياكلش، ياكل عند امه، والف عند امه. كول عمي عمي بدي عمي هبلي ها هبلي هبلي. imagine واحد يوكل فيك هكذا. هبلي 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 هبلي. كول كول كول. هذاك حنا الرجال نتقلقوا اكثر من النساء مليار. لما نعطيها ربي واحد الصبر كارثة. حنا الرجال فهمتوا كول. كول. انا لو كنت تاخذ رايي كول. كول. عمي شريتها لك ب 2000 فرنك، خمني تكذب. خمم على باطا مش انا بنو. شريتها لك ب 2000 فرنك، كول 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 تفسد. على بالك حليناها دوكا حليناها تفسد. الطفل هذاك ما ياكلش. يا كول. عيطتي كاع. الطفل عندنا حنا ثاني واحد الولاد بالك مازالوا دوك او تعطيه كف يقعد 3 ايام وينصنص، كي تضربوا يجيب لك 3 ايام. والله اني قلت له، من بعد ينسى. سكوتش والله سكوتش، بعد يعقب عليه بيو، ضربوني والله ضربني، بعد ينسى. بعد تعقب بوم، اضربني اضربني في ودني. يا عندنا واحد الولاد والله تكونيكتي، انا نلعب وهي تكونيكتي. يعطيكم الصحة، السلام عليكم، يعطيكم الصحة، تبقوا على خير إن شاء الله. merci beaucoup beaucoup beaucoup. ناس قسمتنا.